Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous toujours la partie de l'épile, avec une deuxième série d'exercices. On a le sixième exercice, les récons nationales des sciences maths, 2017, la session de rattrapage. Alors, on va étudier la pile cadmium-argent. On a les couples, on a le Faraday. Donc la constante d'équilibre de la réaction la masse molaire du cadmium la partie immergée de l'électrode consommable est en excès. Donc on va réaliser la pile, on a les lames d'argent, donc on a le volume de l'argent, donc la solution qui contient nitrate d'argent, donc V 250 ml. Alors, la concentration effective de Ag+, on a un volume de cadmium, CD2+. La concentration de C2, 0,2 mol par litre. Alors, on va par la suite relier donc les deux solutions par un pont salin, rendre la pile. Alors, la première question, c'est choisir la proposition juste parmi les affirmations suivantes. Alors, on a une seule proposition, qui est les صحيحة. Les transformations se produisant dans la pile sans forcer. Normalement, on a faux. علاش حيت spontané. يعني راسهم هاد les réactions تيكونوا راسهم ماشي حنا تنفرضوا عليهم شي حاجة. Donc le pôle positif de la pile électrode de l'argent. Donc هنا normalement واش صحيح ولا لا دونك سي فو. الوغ نورمالمون بالنسبه لا بروبوزيسيون بي نورمالمون راه صحيحه، من بعد نرجعوا ليها نديمونطري لكم على صحيحه. الوغ بالنسبه للسي لو سونس سبونطاني ديفولوسيون دو سيستيم ها الى سونس دو. دونك هادو كلهم باش نعرفوهم واش صحاح ولا غالطين خصنا نحسبوا تو دابور كيو ار. الوغ باش نحسبوا كيو ار ايكيليبر كيو ار انيسيال اشنو غنديروا سي دي de plus initial قسمة alors AG plus ورد البال هنا خصنا نديرو او كاري حيت كاينه دو هنا ومن بعد نعوضو. alors بالنسبه لا كونسونطراسيون ديال سي دي دو بلس دونك هي 0.2 وبالنسبه ل جي هي 0.4 او كاري. alors الا درتو الحساب غتلقاو دونك اون فالور ديال 1.25 اللي صغر بيان سور من كان. يعني لو سونس ديال لا رياكسيون هو لو سونس 1. دونك لا بروبوزيسيون سي غالطه. قال لك l'oxydation se produit au niveau de la cathode. Normalement c'est faux. Donc l'oxydation se produit في la node. Donc هاد لا بروبوزيسيون غالطه وهذه غالطه وهذه حتى هي غالطه. Donc بقات لينا هذه هي اللي صحيحه. Alors pour la justification شنو غنديروا؟ نورمالمون عندنا قلنا عندنا لو سونس 1. دونك هنا نكتبوا ليكواسيون نعاودو نكتبوها. دونك دو ا جي بلس زائد سي دي غتعطينا دو ا جي زائد سي دي دو بلس. الوغ بالنسبه لينا راه لا بيل ديالنا دونك اشنو عندنا في لا بيل عندنا سي دي دو بلس. هذه هي لا بورن نيجاتيف ولا بورن بوزيتيف غتكون عندنا ا جي بلس مع ا جي. دونك هذه لا بورن بوزيتيف. دونك هنا شنو قالوا لينا هما لو بول بوزيتيف هو لارجون. دونك ايفيكتيفمون لارجون هو لو بول بوزيتيف. متفقين؟ دونك راه ديمونطرينا بلي لا بروبوزيسيون الصحيحه هي بي. دونك هي اللي صحيحه. Alors, من بعد في la question 2 قال لك on ferme le circuit à un instant choisi comme origine des dates t est égal à 0. Un courant d'intensité 215 mA considéré constante circule alors dans le circuit. Alors قال لك exprimer à un instant t le quotient de réaction QR en fonction de X. يلا نمشيو نقلبوا على QR. دابا عندنا ليكواسيون ياك. tout d'abord نديروها في الطابلو d'avancement. عندنا donc 2AG plus
زائد سي دي غتعطينا دونك 2 ا جي زائد سي دي دو بلس. وهنا لا كونتيتي d'électrons échangés دونك ان ديال لي زيليكترون. الوغ في الطابلو دافونسمون شنو غنديرو؟ دونك غنديرو هنا سي ان في الفوليوم في تيتشابهوا. هنا ما غنعمرش هاد لاكاز حيت ما غنحتاجوهمش، نفس الحاجه بالنسبه لهادي. دونك هنا سي ان في موان 2 اكس في ليطا انترميديير، وهنا سي 2 دونك لا كونسونطراسيون ديال سي دي دو بلس سي 2 فوا في سي 2 فوا في بلس اكس. وهنا بالنسبه لا كونتيتي d'électrons نرجعوا لي دومي ايكواسيون. بالنسبه لي دومي ايكواسيون غيكونوا عندنا جوج ديال لي زيليكترون. دونك هنا غيكون عندنا 0 وهنا 2 اكس. متفقين؟ الوغ دابا نحاولوا نكسبريميو كيو ار في واحد لانستون تي en fonction du x. Donc QR شنو غتساوي؟ غتساوي لا كونسونطراسيون افيكتيف ديال سي دي دو بلس قسمه لا كونسونطراسيون ديال ا جي بلس او كاري. وغنعوضو الوغ لا كونسونطراسيون ديال هذا غنجيبوها من الطابلو دافونسمون. دونك هي سي 2 في بلس اكس على في الفوليوم ديال لا سوليوشن قسمه الكونسونطراسيون ديال هذا هي لا كونتيتي دو ماتيير سي ان في موان 2 اكس على في وما ننساوش الكاري. متفقين؟ الوغ من بعد شنو غيولي عندنا؟ غتولي عندنا دونك سي 2 في بلس اكس على في قسمه سي ان في موان 2 اكس او كاري. غنفرق داك الكاري على في او كاري. الوغ غتمشي في مع واحد في من هنا. شنو غيبقى لينا؟ غتبقى لينا سي 2 في بلس اكس قسمه سي ان في موان 2 اكس او كاري على في نورمالمون. ياك هاد في غتطلع للفوق غتولي فوا هنا غتولي فوا في. متفقين؟ يلا دونك دابا نحاولوا نديروا لابليكاسيون نيميريك باش نخليو كلشي اون فونكسيون دو اكس. راه كلشي عندنا دابا. الوغ نشرو بعدا هادي غتولي عندنا سي 2 في او كاري زائد في فوا اكس قسمه سي ان في موان 2 اكس لو تو او كاري. يلا دابا نديرو لابليكاسيون نيميريك. الوغ بالنسبه لابليكاسيون نيميريك دونك سي 2 عندنا 0.2 غنضربوها في في او كاري اللي هي 250 نحولوها للتر غتولي 0.25 او كاري زائد 0.25 فوا اكس قسمه الوغ سي ان هي 0.4 فوا في اللي هي 0.25 ناقص 2 اكس. وغنحسبو كلشي غديرو لابليكاسيون نيميريك. هنا غتلقاو دونك الا درتو الحساب غتلقاو 1.25 مضروب في 10 أس ناقص 2 زائد 0.25 اكس قسمه دونك هنا الا درتو الحساب عاوتاني غتلقاو 0.1 ناقص 2 اكس. احنا لقينا كيو اون فونكسيون دو اكس. الوغ هنا نسيت او كاري وهنا او كاري. الوغ باش نجاوبو على لا كيسيون دو قال لك كالكولي كيو ار à l'instant t égal à 10. بيان سور اون سو بازون على هاد الاكسبرسيون غنحاولو نحسبو كيو ار. ومنين غنجيبو اكس دونك نحاولو نحسبو اكس. الوغ توجور نرجعو للطابلو دافونسمون. شنو تنعرفو بلي ان لا كونتيتي ديال لي زيليكترون ايشونجي هي 2 اكس. يعني الا بغينا اكس هي ان ديال لي زيليكترون لا كونتيتي د ماتيير قسمه 2. وهذا شنو تتساوي؟ هي كيو على اف. دونك غتولي عندنا فوا 2 اف. و كيو شنو هي؟ هي اي فوا تي قسمه 2 اف. وغنحسبو اكس. الوغ نديرو لابليكاسيون نيميريك. اكس غتساوي الوغ اي 215 نضربوها في 10 أس ناقص 3 غتعطينا 0.215
و15 امبير فوا تي 10 ديال الساعات غنضربوها في 3600 باش نحولوها للسكوند قسمه 2 فوا اف. الوغ اف دونك هنا 9.65 نضرب في 10 أس 4. دونك إلا درتو الحساب غتلقاو بلي إكس تتساوي 0.04 مول. يلا دابا نرجعو ليكسبرسيون ديال كيو ار باش نحسبوها. دونك غنديرو لابليكاسيون نيميريك كيو ار غتساوي 1.25 نضرب في 10 أس ناقص جوج زائد 0.25 فوا إكس اللي هي 0.04 قسمة دونك 0.1 ناقص 2 فوا 0.04 لو تو او كاري. دونك إلا درتو الحساب غتلقاو كيو ار تتساوي 56.25. الوغ دابا بالنسبة لا ديرنيير كاستيون جوج 3 طالبين منا باش نحسبوا لا فارياسيون ديال لا ماس ديليكترود دو كادميوم اونتر لي انستون تي 0 et l'instant où la pile est usée يعني l'état final. donc في l'état final normalement دلتا ام شنو تتساوي دلتا ام ديال الكادميوم غتكون هي دلتا ان فوا لا ماس ديال الكادميوم. ودلتا ان شنو تتساوي دابخي لو طابلو دافونسمون غنديرو ليطا فينال موا ليطا انيسيال دونك غتبقى لينا موان اكس متفقين فوا دونك نرجعو للطابلو دافونسمون نديرو لا فارياسيون راه درناها بليزيوغ فوا. دونك الا بغينا لا فالور ابسولو ديال دلتا ام هاد الموان غطير غتولي عندنا اكس فوا ام ديال سي دي. و بيان سور حنا تنقلبوا على لا فارياسيون اونتر لانستون تي تيغال ا 0 اي لانستون او لا بيل اي يوزي دونك ما نسميوهاش اكس غنسميوها اكس ماكس. دونك دلتا ام اللي تنقلبوا عليها غتكون هي اكس ماكس فوا لا ماس مولير ديال سي دي. ودابا بالنسبه لاكس ماكس اشنو قالوا لينا هما الا رجعتوا لي دوني غتلقاو بلي شنو قالوا لينا هما لا بارتي ايميرجي دو ليليكترود كونسومابل اي اون اكسي. يعني شكون اللي عندنا اون اكسي نورمالمون هي لا بلاك هي ليليكترود دونك لا سوليسيون ما غتكونش اون اكسي. يعني بالنسبه لاكس ماكس دونك اكس ماكس اشنو غتساوي تو سامبلومون سي 1 فوا في على جوج. دونك نرجعو للطابلو دافونسمون هذه هي اكس ماكس وغنجيو غنعوضوها. دونك دلتا ام غتكون هي سي 1 في سور 2 فوا لا ماس مولير ديال سي دي. وغنديرو لابليكاسيون نيميريك راه كلشي عندنا. الوغ بالنسبه لسي 1 دونك 0.4 فوا لو فوليوم في اللي هو 0.25 لتر على جوج فوا لا ماس مولير اللي هي دونك 112.4. دونك الا درتو الحساب غتلقاو لا فالور ابسولو ديال دلتا ام هي 5.62 غرام. الوغ كيف قلت لكم بالنسبه لو رياكتيف ليميتون ما غيكونش سي دي غيكون اش جي بلس. وإلا خرجتو اكس ماكس من هادي غتولي سي 1 فوا في ديفيزي باغ 2 راه هي هادي اللي حطيت هنا متفقين. وغاديرو التعويض غتلقاو هادشي اللي لقيت. Alors pour finir la série, on va finir par un 7e exercice, les règles nationales des sciences maths 2012, la session normale. Donc هنا عطاونا donc Faraday, عطاونا la masse molaire de l'aluminium, غنخدمو به par la suite, عطاونا l'équation de la réaction. Alors on a réalisé une pile de cuivre aluminium, donc le pensel fait هاد les ions spectateurs, donc Cu2+, la concentration ديالو c'est 0 ou le volume V50 ml. Alors le deuxième pile ou bien la deuxième demi-pile fait Al3+, donc la concentration ديالها c'est 0 ou le volume حتى هو V. Donc هنا on a branché un ampère-mètre, blablabla, un instant t est égal à 0 le circuit, un courant électrique d'intensité donc circule, la courbe 2
ou bien la figure 2, عطاتنا la représentation des CU2+, donc en fonction de temps. Donc CU2+, en fonction de temps. Alors, en utilisant le critère d'évolution spontanée, déterminer le sens d'évolution du système chimique constituant la pile. Alors, toujours, la question, c'est QR initial. Alors, QR initial, par définition, d'après l'équation, CU de plus initial à la puissance 3, mais c'est 3, قسمة AL 3 plus initial ou منساوش au carré. Alors, la concentration des CU de plus راهي C0 donc غتولي عندنا C0 au cube على نفس الحاجة بالنسبة لهذا حتى هو عنده C0 au carré donc غتبقى عندي C0. Alors شنو نقدروا نقولوا بارابور C0 نقارنوها مع كا. alors بالنسبة لكا ها هي راه عطاونا لا فالور ديال كا هي 10 أس ناقص 20 والسي زيرو راه هي اللي عندنا هنا في لا كورب 2 ديال لا فيغور 2 عندنا دونك هنا كل دو كارو 10 أس ناقص 2 واحد مضروب في 10 أس ناقص 2 دونك هادي واحد مضروب في 10 أس ناقص 2 هادي جوج مضروب في 10 أس ناقص 2 3 مضروب في 10 أس ناقص 2 4 مضروب في 10 أس ناقص 2 هادي 5 مضروب في 10 أس ناقص 2 يعني السي زيرو بالنسبة لينا هي 10 ou bien 5 باردون دونك 5 نضرب في 10 أس ناقص 2 إلا قارناها مع كا راه صغر من كا ولا باردون دونك كبر من كا دونك الفو فيغ اتونسيون هنا راه هاد لا فالور كبار من كا حيت 10 أس ناقص 2 راه كبر من 10 أس ناقص 20 دونك حنا مولفين ديما تتخرج لينا كيو ار انيسيال صغر من كا الوغ في هاد الحالة ردوا البال راه كبر من كا دونك الفو فيغ اتونسيون دونك هنا شنو نقدروا نقولوا donc هنا غنقولوا بلي لو سونس ديال لا رياكسيون هو لو سونس 2 donc il faut faire attention donc le sens indirect alors نعاودو نكتبوا l'équation de la réaction غتولي عندنا 3 CU de plus غتفاعل مع 2 AL باش تعطينا alors 3 CU زائد 2 AL3 plus وهنا bien sûr في la dernière case غنحطوا la quantité d'électrons échangés. متفقين؟ alors هذا بالنسبة لا question 1. بالنسبة لا question 1 2 قالك donner la représentation conventionnelle de la pile étudiée. mais قبل comme d'habitude نعمروا الطابلو d'avancement. alors بالنسبة للطابلو d'avancement غنركز غير على هاد لا كاز حيت هي اللي غنحتاجو دونك هنا غتكون عندنا سي زيرو فوا في متفقين هنا في ليطا انترميديير سي زيرو فوا في موان 3 اكس وهنا سي زيرو فوا في موان 3 اكس ماكس متفقين الوغ بالنسبه لهذا راه غيكون اون اكسي هادو ما غنعمرهمش حيت ما غنحتاجوهمش نتوما ضروري بيان سو غتعمروهم الوغ من بعد في la question 1-2 قالك donner la représentation conventionnelle de la pile étudiée. alors هنا بالنسبة la représentation conventionnelle ها هو l'anode donc بالنسبة لينا AL هو l'anode بالنسبة لينا donc AL 3 plus double flèche وغنديرو الكاثود اللي غيكون CU de plus مع CU اللي هي لا بورن بوزيتيف متفقين دونك هذه هي لا ريبريزونطاسيون ديال لا بيل ديالنا بيان سور كيفاش تخرجنا هادو راه تنعرفوا باللي نورمالمون ال هنا شنو تيطرى ليه دونك ال تطرى ليه لوكسيداسيون تيعطينا ال 3 بلس زائد لي زيليكترون وهنا ردوا البال دونك هنا بالنسبه لي زيليكترون دونك هنا نورمالمون خصنا نديرو 3 ديال لي زيليكترون دونك هي هذيك دونك ردوا البال دونك هنا بالنسبه لينا هذه لوكسيداسيون الوغ شنو تنعرفوا بلي لوكسيداسيون تتكون في لانود دونك لانود هو اللي تتكون فيه لوكسيداسيون
يعني AL راه هو لا نود هو اللي غيكون على اليسار لا بون نيجاتيف والسي يو غيكون لا بون بوزيتيف تطرا فيه لا ريدكسيون كاثوديك اوكسيداسيون انوديك. الوغ هنا بالنسبه غير بواحد القضيه مهمه خصكم ديروها في بالكم سي كو بالنسبه لو دوزيام كوبل ديال سي يو 3 بلس شنو قلنا سي يو 3 بلس ou bien 2 plus ou bien 3 plus. Alors 2 plus غيكونوا 2 électrons غيعطينا CU. Donc هنا il faut faire attention. Tout d'abord باش صايبنا هاد l'équation bilan باش نعرفوا le nombre des électrons échangés راه les demi équations هما اللي غيورينا le nombre d'électrons échangés. Alors هنا راه ماشي équilibré. Donc شنو غنديروا هنا غنضربوا في 2 وهنا غنضربوا في 3 باش نقادوا لي زيليكترون. دونك فينالمون شحال ديال لي زيليكترون غيكون عندنا راه غيكون عندنا 6 ديال لي زيليكترون كو سو سوا هنا ولا هنا. دونك الفو فيغ اتونسيون. دونك هنا غنديروا 0 هنا 6 اكس وهنا 6 اكس ماكس. دونك ديما بالنسبه لو نومبر دي زيليكترون بيان لا كونتيتي دو ماتيير ديليكترون ايشانجي رجعوا لي دومي ايكواسيون خص يكونوا équilibré. Donc il faut faire attention. ردوا البال لهاد القضيه راه تقدروا تصيدوا. Alors بالنسبه لا كيسيون دو 1 قال لك exprimer la concentration CU2+ à un instant T en fonction ديال هاد لي بارامتر. دونك شنو عندنا شنو تنعرفوا d'après le tableau d'avancement CU2+ فواحد لانستون شنو تيساوي. دونك ها هي CU2+ تساوي C0 fois V moins 3x قسمة لو فوليوم V. هذه هي لا كونسونطراسيون إفيكتيف. دونك غنفرقوا هذه غتمشي لينا هاد V مع V غتبقى لينا C0 moins 3x sur V. الوغ دابا خصنا نتخلصوا من هذيك x. الوغ باش نتخلصوا من x غنرجعوا لا كونتيتي دو ماتيير ديال لي زيليكترون échangés. دونك شنو تنعرفوا بلي n ديال لي زيليكترون تتساوي 6x. دونك إلا بغينا x غتساوي n ديال لي زيليكترون قسمة 6. وهذا شنو هي q على f. دونك غتولي عندنا q على 6f. متفقين؟ وبالنسبة ل q راه هي e فوا t قسمة 6f. وغنمشيو غنعوضو x هنا غتولي عندنا دونك CU دو بلس هي C0 ناقص الوغ 3 x غنعوضوها ب e فوا t قسمة دونك 6 هاد 6 فوا v فوا f. دونك نسامبليفيو هاد ليكسبرسيون غتولي عندنا CU دو بلس هي C0 ناقص دونك 3 غتمشي مع 6 غتبقى لينا I فوا T قسمة 2 V F. الوغ واش لقينا لا كونسونطراسيون اون فونكسيون دو T ها هي T C0 ها هي I ها هي V و F ها هما. دونك هذه هي ليكسبرسيون ديال لا كونسونطراسيون اون فونكسيون ديال هاد لي بارامتر. Alors, بالنسبة la question de 2, on déduire l'intensité I du courant qui passe dans le circuit. Alors, bien sûr, on déduire, c'est-à-dire la question précédente. Nous avons la question précédente, nous avons l'expression de CU de plus. Donc, il a que l'expression, c'est une fonction affine. Alors, on a CU de plus les ordonnées, on a T les abscisses. دونك هذه بالنسبه لينا هي بي ديك لا فونكسيون y تتساوي ax بلس بي. ها هي بي ها هي x وها هي y. دونك a هو هاد لو تيرم. دونك a لو كويفيسيون ديريكتور هو i نورمالمون موان i دو في اف. يعني الا بغينا i اشنو غتكون دونك i غتساوي donc moins 2 VF
فوا A. يعني il suffit باش نخرجوا A باش نقدروا نحسبوا l'intensité du courant. Alors بالنسبة ل A غنحددوها graphiquement. غنمشيو نختاروا 2 points ونحددوها. Donc A غتكون هي دلتا ديال CU de plus على دلتا T. وغنختاروا 2 points. Alors بالنسبة ليا غنختار هاد لو بوان الأولاني اللي هو 5 نضرب في 10 أس ناقص 2. دونك ناقص هنا كوريسبون للزيرو. وغنختار ان دوزيام بوان. دونك غنعتبر مثلا هاد لو بوان. دونك هنا 1 مضروب في 10 أس ناقص 2. الوغ كوريسبون بالنسبة لو طون دونك حتى لهنا. دونك هنا نورمالمون عندنا 500. دونك 500 1000 1500 2000. دونك هنا 2000 سكوند. متفقين؟ دونك الا درتو الحساب غتلقاو ا تتساوي 2 fois 10 à la puissance. دونك fois 10 à la puissance moins 5. بالنسبة للونيتي راه غتكون المول لتر موان 1 سكوند موان 1. الوغ لقينا ا دونك نقدروا نحسبوا دابا اي. يلا نمشيو نرجعوا نحسبوا اي. دونك قلنا هي دونك هنا باردون دونك موان غتخرج لينا موان نيجاتيف. دونك هنا الا بغينا اي غتولي موان 2 فوا في. الوغ بالنسبه لفي 50 مليلتر غنضربوها في 10 أس ناقص 3 باش نحولوها فوا اف اللي هي 96500 فوا ا اللي خرجت لينا هي موان 2 فوا 10 à la puissance موان 5. دونك الا درتو الحساب لابليكاسيون نوميريك غتلقاو بلي اي تتساوي 0.19 امبير. Alors دابا بالنسبه لا dernière question قال لك la pile est entièrement usée à une date TC déterminée en fonction du TC F, I et M la variation de la masse de la lame d'aluminium lorsque la pile est entièrement usée. Donc هنا نحاولوا نحسبوا دلتا M. Alors دلتا M نورمالمون شنو غتساوي؟ نرجع نعاود نكتب لكم ليكواسيون هنا غتنفعنا. دونك قلنا عندنا 3 CU de plus زائد 2 AL غتعطينا دونك 3 CU زائد 2 AL 3 بلس. دونك هادي اش من كاسيون لا كاسيون 3. الوغ بالنسبه لدلتا ام ديال الالومنيوم هما طالبين منا دلتا ام ديال الالومنيوم. هذا شنو عنده نورمالمون؟ عنده ان زيرو. دونك دلتا ام غنديرو لا كونتيتي دو ماتيير. دونك هنا ما نزربوش نديرو بعدا دلتا ان هي الاولى. دونك دلتا ان اشنو غتكون؟ هي ان فينال ديال الالومنيوم ناقص ان انيسيال ديال الالومنيوم. الوغ بالنسبه لان فينال غتكون هي ان زيرو موان 2 اكس ماكس ناقص الوغ انيسيال غتكون ان زيرو. دونك ان زيرو غتمشي مع ان زيرو غتبقى لينا موان 2 اكس ماكس. دونك الا بغينا دلتا ام ديال الالومنيوم غتكون هي دلتا ان فوا لا ماس مولير ديال الالومنيوم. دونك اللي هي موان 2 اكس ماكس فوا لا ماس مولير. متفقين؟ الوغ دابا خصنا نحددو اكس ماكس. شنو غنديرو؟ تو سامبلومون لا كونتيتي دو ماتيير ديال لي زيليكترون قلنا هي 6 اكس ماكس ياك. دونك الا بغينا اكس ماكس غتكون هي ان ديال لي زيليكترون قسمه 6. وهذا شنو تساوي نورمالمون؟ هي اي فوا تي تي سي قسمه 6 اف. وغنمشيو غنعوضو هنا دلتا ام. دونك غتولي عندنا دلتا ام تتساوي موان 2 فوا اي فوا تي سي قسمه الوغ دونك 6 اف فوا ام. دونك الا بغينا نسامبليفيو هاد ليكسبرسيون غتولي عندنا دونك موان اي فوا تي سي فوا ام قسمه 3 اف. الوغ كوم سا غنكونو خرجناها اون فونكسيون دو تي سي اف
اي ولا ماس مولير. تيبقى لينا غنديرو لابليكاسيون نوميريك. الوغ بالنسبه لابليكاسيون نوميريك غنديرها هنا، دونك دلتا ام، دونك ناقص بالنسبه لاي راه لقيناه ديجا 0.19، دونك 0.19 فوا. الوغ تي سي بالنسبه لتي سي هي هادي لا دوغي دي شارج دونك اونتيغمون اوزي، هادي هي تي سي. الوغ حسبوا معايا، هادي 500، هادي 1000، هادي 2000، هادي 2500، دونك 2500 سكوند فوا لا ماس مولير اللي هي 27 قسمة الوغ 3 فوا اف اللي هي 9.650. دونك إلا درتو الحساب غتلقاو ناقص 0.0443 غرام. دونك تقريبا دلتا ام هي 44.3 ميلي غرام. الوغ هادشي اللي عندنا في هاد ليكزيرسيس.